الموجز الرياضي، أهلا بكم. وفي أبرز العناوين: نهضة بركان يقرر التصعيد في وجه الجزائر. اتحاد العاصمة الجزائري يهدد لن نلعب في بركان. كلام كبير من فوز الأقجع اتجاه المنتخب المغربي للفوتسال. قبل المرور للتفاصيل اشترك في القناة لتتوصل بكل جديد رياضي. احتفل رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم فوز الأقجع بالمنتخب المغربي لكرة القدم داخل القاعة بعد تتويجه بلقب بطل أفريقيا للمرة الثالثة على التوالي، وذلك خلال حفل استقبال حار أقيم في مقر الجامعة. وأشاد الأقجع في كلمته التهنئية والتحفيزية بالروح الوطنية العالية التي تميز بها لاعب المنتخب، والتي مكنتهم من التغلب على كافة التحديات وتحقيق هذا الإنجاز المميز. وأكد فوز الأقجع على أن المنتخب المغربي أصبح مصدر فخر لأفريقيا كلها وأملها الكبير في تحقيق لقب عالمي. أعلن نادي نهضة بركان بشكل رسمي عن عزمه اللجوء إلى محكمة التحكيم الرياضية الطاس للمطالبة بتعويضات عن الأضرار التي لحقت به إثر منعه من ارتداء قمصانه الرسمية في مباراته ضد اتحاد العاصمة الجزائري لحساب ذهاب نصف نهائي كأس الكونفدرالية الإفريقية التي كان مقررا لها إقامتها يوم الأحد 21 أبريل. وتعود تفاصيل الأزمة إلى رفض السلطات الجزائرية السماح للفريق المغربي بدخول قمصانه إلى الأراضي الجزائرية لاحتوائه على خريطة المغرب كاملة. وبعد احتجاز قمصان الفريق في مطار هواري بومدين، حاول الاتحاد الجزائري لكرة القدم حل الإشكال بتصميم قمصان جديد لنهضة بركان، لكن النادي المغربي رفض هذا الاقتراح متمسكا بحقه في ارتداء قمصانه الرسمية التي تحمل هوية المغرب. ومع تعذر حل توافقي، قرر نهضة بركان عدم خوض المباراة، مما أدى إلى تأجيلها إلى موعد لاحق لم يحدد بعد. عادت المهازل الرياضية في الجزائر والحمقات التي لا تنتهي لتتواصل وتفعل فعلتها، إذ ما زالت الجهات الرياضية بالدولة المذكورة تناور وتهدد بعدم لعب مباراة الإياب ضد نهضة بركان إذا كانت أقمصة النادي تحمل خريطة المملكة كاملة. وقال رئيس الاتحاد الجزائري صادي في إحدى التصريحات الصحفية إن الاتحاد الجزائري يرفض لعب اتحاد العاصمة مباراة الإياب أمام بركان بأقمصة تحمل خريطة المغرب. وتواصلت تصريحات رئيس الفاف إلى مستويات جديدة، حيث حسب الصحيفة الجزائرية هدد باللجوء إلى محكمة التحكيم الرياضي طاس في حال عدم إنصاف الموقف الجزائري من طرف الكونفدرالية الإفريقية. وكان قرار لجنة الكاف قد انتصر لموقف نهضة بركان، معتبرا أن أقمصته تتلائم والمعايير التي تضعها الكاف، كما أنه مرخص للفريق البركاني أن يخوض بها مباراته أن يخوض به مبارياته. في إحدى التدخلات الصحفية لمراسل بقنوات البي إي سبورت، انتقد بشدة ضعف صبيب الإنترنت في الجزائر. وقال مراسل البي إي سبورت إنه حاول إرسال إيميل بخصوص المباراة إلى جهة معينة غير أنه لم يصل، وذلك بسبب ضعف جودة الاتصالات وشبكة الإنترنت. لنشاهد. المباراة لن تلعب رسميا، المباراة لن تلعب. حاولت أرسل إيميل لكن لا يوجد نت ولا أي شيء.